الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صانع وهو الجواد الواسع فترى أجناس البدائع وأتقن بحكمته الصنائع لا تخفى عليه الطلائع ولا تضيء عنده الودائع جازي كل صانع ورائش كل قانع وراهم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات السامع وللكربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع فلا إله غيره ولا شيء يعدله وليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأنك ربي وإليك مردي ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا وخلقتني من التراب وسكنتني الأسلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين فلم أزل ضائنا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية لم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أئمة الكفر الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك لكنك أخرجتني رأفة من وتهننا علي للذي سبق لي من الهدى الذي له يسرتني وفيه أنشأتني ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل صنعك وسوابق نعمك فابتدعت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث من بين لحم ودم وجلد لم تشهدني خلقي ولم تجعل لي شيئا من أمري ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما سويا وحفظتني في المهد طفلا سبيا ورزقتني من الغذاء لبنا مريا وعطفت علي قلوب الحواضن وكفلتني الأمهات الربائم وكلأتني من تبارق الجان
وسلمتني من الزيادة والنقصان فتعاليت يا رحيم يا رحمن حتى إذا استهللت ناطقا بالكلام أتممت علي سوابغ الإنعام وربيتني زائدا في كل عام حتى إذا اكتملت فترتي واعتدلت مرتي أوجبت علي حجتك بأن ألهمتني معرفتك وروعتني بعجائب حكمتك وأيقظتني لما درأت في سمائك وأرضك من بدائع خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك وأوجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ويسرت لي تقبل مرضاتك ومننت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك ثم إذ خلقتني من حر الثرى لم ترض لي يا إلهي نعمة دون أخرى ورزقتني من أنواع المعاش وصنوف الرياش بمنك العظيم الأعظم علي وإحسانك القديم إلي حتى إذا أتممت علي جميع النعم وصرفت عني كل النغم لم يمنعك جهلي وجرأتي علي أن دللتني إلى ما يقربني إلي ووفقتني لما يزلفني لدي فإن دعوتك أجبتني وإن سألتك أعطيتني وإن أتأتك ما شكرتني وإن شكرتك زدتني كل ذلك إكمال لأنعمك علي وإحسانك إلي فسبحانك سبحانك من مبدئ معيد حميد مجيد تقدست أسماؤك وعظمت آلاؤك فأي نعمك يا إلهي أحصي عددا وذكرا أم أي عطاياك أقوم بها شكرا وهي يا رب أكثر من أن يحصيها الآدون أو يبلغ علما بها الحافظون ثم ما صرفت ودرعت عني اللهم من الضر والضراء أكثر مما ظهر لي من العافية والسراء فأنا أشهد يا إلهي بحقيقة إيماني وعقد عظمات يقيني وخالص سريح توحيدي وباطن مكنون ضميري وعلائق مجاري نوري
بصری و اساریر صفحت جبینی و خرق مسارب نفسی و خضاریف مارن ارنینی و مسارب سماخ سمعی و ما ضمت و اطبقت علیه شفتای و حرکات لفظ لسانی و مغرز حنک فمی و فکی و منابت ادراسی و مساق مطعمی و مشربی و حمالت رأسی و بلوغ فارغ حبائل عنقی و مشتمل علیه تامور صدری و حمائل حبل بطینی و نیات حجاب قلبی و افلاد حواشی کبدی و ما هبته شراسیف و اذلائی و حقاق و مفاصلی و قبض و عواملی و اطراف و اناملی و لحمی و دمی و شعری و بشری و عصبی و قصبی و عظامی و مخی و عروقی و جمیع جوارحی و من تزج علی ذلك ایام رضایی و ما اغلت الارض منی و نومی و یقظتی و سکونی و حرکات رکوعی و سجودی علم حاولت و اجتهدت مدى الاعصار والاحقاب لو امرتها ان اؤدی شکر واحدة من انعمک ما استطعت ذلك الا بمنک الموجب علی به شکرک ابدا جدیدا و ثناء طارفا عتیدا اجل ولو هرست انا والعادون من انامک ان نحسی مدى انعامک سالفهی و آنفهی ما حسرناه عددا ولا احصیناه امدا هیهات انا ذلک و انت المخبر فی کتابک الناطق و النبأ الصادق و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها صدق کتابک اللهم و نبأک و بلغت انبیاؤک و رسلک ما انزلت علیهم من وحی و شرعت لهم و بهم من دینک غیر انی یا الهی اشهد بجهدی و جدی و مبلغ طاقتی و وسعی و اقول مؤمنا موقنا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا ولم يكن له شريك في الملك فيضاده فيما ابتدى ولا ولي من الذل فيرفده فيما سنى فسبحانه سبحانه لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفترتا سبحان الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله حمدا يعادل حمد ملائكته المقربين وأنبيائه المرسلين، وصلى الله على خيرته محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المخلصين. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك وأسعدني بتقواك ولا تشغلني بمعصيتك، وخير لي في قضائك وبارك لي في قدرك، حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما أجلت. اللهم اجعل غناي في نفسي واليقين في قلبي والإخلاص في عملي والنور في بصري والبصيرة في ديني، ومتعني بجواره، واجعل سمعي وبصري الوارثين مني، وانصرني على من ظلمني، وأرني فيه ثاري ومآربي، وأغل بذلك عيني. اللهم اكشف كربتي واستر عورتي واغفر لي خطيئتي واخزى شيطاني وفكني رهاني، واجعل لي يا إله الدرجة العليا في الآخرة والأولى. اللهم لك الحمد كما خلقتني فجعلتني سميعا بصيرا، ولك الحمد كما خلقتني فجعلتني خلقا سويا رحمة بي وقد كنت عن خلقي غنيا. رب بما برأتني فأدلت فطرتي، رب بما أنشأتني فأحسنت صورتي، رب بما أحسنت إلي وفي نفسي آفيتني، رب بما كلأتني ووفقتني، رب بما أنعمت علي فهديتني، رب بما أوليتني ومن كل خير آتيتني، رب بما أطعمتني وسقيتني، رب بما أغنيتني وأقنيتني، رب بما أعنتني وأعززتني، رب بما ألبستني من سترك الصافي ويسرت لي من صنعك الكافي. صل على وأعني على بوائق الدهور وصروف الليالي والأيام، ونجني من أهوال الدنيا وكربات الآخرة، واكفني شر ما يعمل الظالمون في الأرض. اللهم ما أخاف فاكفني، وما أحذر فقني،
وفي نفسي وديني فاحرسني وفي سفري فاحفظني وفي أهلي ومالي فاخلفني وفيما رزقتني فبارك لي وفي نفسي فدللني وفي أعين الناس فعظمني ومن شر الجن والإنس فسلمني وبذنوبي فلا تفضحني وبسريرتي فلا تخزني وبعملي فلا تبتلني ونعمك فلا تسلبني وإلى غيرك فلا تكلني إلهي إلى من تكلني إلى غريب فيقطعني أم إلى بعيد فيتجهمني أم إلى المستضعفين لي وأنت ربي ومليك أمري أشكو إليك غربتي أشكو إليك وبعد داري وهواني على من ملكته أمري إلهي فلا تهلل علي غضبا فإن لم تكن غضبت علي فلا أبالي سواك سبحانك غير أن عافيتك أوسع لي فأسألك يا رب بنور وجهك الذي أشرقت له الأرض والسماوات وكشفت به الظلمات وسلغ به أمر الأولين والآخرين ألا تميتني على غضبك ولا تنزل بي سخطك لك العتبى حتى ترضى قبل ذلك لا إله إلا أنت رب البلد الحرام والمشعر والبيت العتيق الذي أحللته البركة وجعلته للناس أمنا يا من عفا عن عظيم الذنوب بعلمه يا من أسبغ النعماء بفضله يا من أعطى الجزيل بكرمه يا عدتي في شدتي يا صاحبي في وحدتي يا غياثي في كربتي يا ولي في نعمتي يا إلهي والإله آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ورب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل ورب محمد خاتم النبيين وآله المنتجبين ومنزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان
و منزل کافها یا عین صاد و طه و یاسین و القرآن الحکیم انت کهفی حین تعیین المذاهب فی سعتها و تضیق بی الارض برهبها ولولا رحمتک لکنت من الهالکین و انت مغیل عثرتی ولولا سترک ایای لکنت من المفضوحین و انت مؤیدی بالنصر علی اعدایی ولولا نصرک ایای لکنت من المغلوبین یا من خص نفسه بالسمو والرفعه فاولیاؤه بعزه یعتزون یا من جعلت له الملوك نیر المذلة على اعناقهم فهم من ستواته خائفون یعلم خائنة الاعین و ما تخفی الصدور غیب ما تأتی به الازمنة والدهور یا من لا یعلم کیف هو الا هو یا من لا یعلم ما هو الا هو یا من لا یعلم ما یعلمه الا هو یا من کبس الارض علی الماء و سد الهواء بالسماء یا من له اکرم الاسماء یا ذا المعروف الذی لا ینقطع ابدا یا مقید الرکب لیوسف فی البلد القف و مخرجه من الجب و جائله بعد العبودیت ملکا یا راده علی یعقوب بعد ان ابیضت عیناه من الحزن فهو کظیم یا کاشف الضر والبلوا عن ایوب و ممسک یدی ابراهیم عن ذبح ابنه بعد کبر سنه و فناء عمره یا من استجاب لزکریا فوهب له یحیی ولم یدعه فردا وحیدا یا من اخرج یونس من بطن الحوت یا من فلق البحر لبنی اسرائیل فانجاهم و جعل فرعون و جنوده من المغرقین یا من ارسل الریاح مبشرات بین یدی رحمته یا من لم یعجل علی من عصاه من خلقه یا من استنقذ السحرة من بعد طول الجهود وقد غدوا في نعمته یأکلون رزقه و یعبدون غیره وقد حادوه و نادوه و کذبوا رسله یا بدیع لا ند لک یا دائم لا نفاد لک یا حی حین لا حی یا محیی الموتی یا من هو قائم علی کل نفس بما کسبت یا من قل له شکری فلم یحرمنی وعظمت خطیئتی فلم یفضحنی
ورعاني على المعاصي فلم يشهرني يا من حفظني في صغري يا من رزقني في كبري يا من أياديه عندي لا تحصى ونعمه لا تجازى يا من آردني بالخير والإحسان وآردته بالإساءة والإسيان يا من هداني للإيمان من قبل أن أعرف شكر الامتنان يا من دعوته مريضا فشفاني وأريانا فكساني وجائعا فأشبعني وأتشانا فأرواني وذليلا فأعزني وجاهلا فأرفني ووهيدا فكثرني ومغلا فأغناني ومنتصرا فنصرني وغنيا فلم يسلبني وأمسكت عن جميع ذلك فابتدأني فلك الحمد والشكر يا من أقال أثرتي ونفس كربتي وأجاب دعوتي وستر عورتي وغفر ذنوبي وبلغني تلبتي ونصرني على عدوي وإن أعد نعمك ومننك وكرائم منهك لا أحصيها يا مولاي أنت الذي مننت أنت الذي أنعمت أنت الذي أحسنت أنت الذي أفضلت أنت الذي أكملت أنت الذي وفقت أنت الذي آتيت أنت الذي أغنيت أنت الذي أقنيت أنت الذي آبيت أنت الذي كفيت أنت الذي هديت أنت الذي أسمت أنت الذي سترت أنت الذي غفرت أنت الذي أغلت أنت الذي مكنت أنت الذي أعززت أنت الذي أعنت أنت الذي أبدت أنت الذي أيدت أنت الذي نصرت أنت الذي شفيت
أنت الذي آفيت أنت الذي أكرمت تباركت وتعالى فلك الحمد دائما ولك الشكر واصبا أبدا ثم أنا يا إلهي المعترف بذنوبي فاغفر لي أنا الذي أسأت أنا الذي أخطأت أنا الذي أنا الذي جهلت أنا الذي غفلت أنا الذي سهبت أنا الذي اعتمدت أنا الذي تأمدت أنا الذي بأت أنا الذي أخلفت أنا الذي نشأت أنا الذي أغررت أنا الذي اعترفت بنعمتك علي وعندي وأبوء بذنوبي فاغفر لي يا من لا تضره ذنوب عباده وهو الغني عن طاعته والموفق من عمل صالحا منهم بمعونته ورحمته فلك الحمد إلهي وسيدي إلهي أمرتني فأسيت ونهيتني فارتكبت نهيا فأصبحت لا ذا براءة لي فأعتذر ولا ذا قوة فأنتصر فبأي شيء أستغفرك يا مولاي يا مولاي أبسمعي أم ببصري أم بلساني أم بيدي أم برجلي أليس كلها نعمك عندي وبكلها أسيتك يا مولاي يا مولاي يا مولاي فلك الحجة والسبيل علي يا من سترني من الآباء والأمهات أن يزجروني ومن الأشائر والإخوان أن يؤيروني ومن السلاطين أن يعاقبوني ولو ابتلأوا يا مولاي على ما ابتلأت عليه مني إذا ما أنذروني ولرفضوني وقتلوني فها أنا ذا يا إلهي بين يديك يا سيدي خاضع ذليل حسير حقير لا ذو براءة فأعتذر ولا ذو قوة فانتصر ولا ذو حجة فأحتج بها ولا قائل لم أجتره ولم أعمل سوءا وما أسى الجهود لو جهدت يا مولاي ينفعني كيف وأن ذلك وجباره كلها شاهدة علي بما قد عملت وقد علمت يقينا
غير ذي شك أنك سائلي من عظائم الأمور بأنك الحكم العدل الذي لا تجور بعدلك مهلكي ومن كل عدلك مهربي فإن تؤدبني يا إلهي فبذنوبي بعد حجتك علي وإن تعفو عني فبحلمك وجودك وكرمك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المستغفرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الموحدين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الخائفين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من البجلين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراجين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراغبين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المهللين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من السائلين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المسبحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المكبرين لا إله إلا أنت سبحانك ربي ورب آبائي الأولين اللهم هذا ثنائي عليك ممجدا وإخلاصي لذكرك موحدا وإقراري بآلائك معددا وإن كنت مقرا أني لم أحصها لكثرتها وسبوقها وتظاهرها وتقادمها إلى حادث ما لم تزل تتعهدني به معها منذ خلقتني وبرأتني من أول الأمور من الإغناء من الفقر وكشف الضر وتسبيب اليسر ودفع الأسر وتفريج الكرب والعافية في البدن والسلامة في الدين ولو رفدني على قدر ذكر نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين ما قدرت ولا هم على ذلك تقدست وتعاليت من رب كريم عظيم رحيم لا تحصى آلاؤك ولا يبلغ ثناؤك ولا تكافئ نعماؤك صل على محمد وأتمم علينا نعمك وأسعدنا بطاعتك سبحانك لا إله إلا أنت اللهم إنك تجيب المضطر وتكشف السوء وتغيث المكروب وتشفي السقيم وتغني الفقير وتجبر الكثير وترحم الصغير
و تعین الکبیر وليس دونك ظهیر ولا فوقك قدیر و انت العلی الکبیر یا مطلق المکبل الاسیر یا رازق الطفل الصغیر یا عصمت الخائف المستجیر یا من لا شریک له ولا وزیر صل علی و اعتنی فی هذه العشیه افضل ما اعطیت و انلت احدا من عبادك من نعمت تولیها و آلاء تجددها و بلیت تصرفها و کربت تکشفها و دعوت تسمعها و حسنت تتقبلها و سیئت تتغمدها انك لطیف بما تشاء خبیر و علی کل شیء قدیر اللهم انك اقرب من دعی و اسرع من اجاب و اکرم من عفا و اوسع من اعطا و اسمع من سئل یا رحمان الدنیا والآخرة و رحیمهما لیس کمثلک مسئول ولا سواک مأمول دعوتک فأجبتنی و سألتک فأعطیتنی و رغبت الیک فرحمتنی و وثقت بک فنجیتنی و فزعت الیک فکفیتنی اللهم فصل علی محمد عبدك و رسولك و نبیك و علی آل الطیبین الطاهرین اجمعین و تمم لنا نعماءک و هنئنا عطاءک و اکتبنا لک شاکرین و لآلائک ذاکرین آمین آمین رب العالمین اللهم یا من ملک فقدر و قدر فقهر و عصی فستر و استغفر فغفر یا غایت الطالبین و منتهی عمل الراجین یا من احاط بكل شیء علما و وسع المستقیلین رأفة و رحمة و حلما اللهم انا نتوجه الیک فی هذه العشیه التي شرفتها و عظمتها بمحمد نبیک و رسولک و خیرتک من خلقک و امینک علی وحیک البشیر النذیر السراج المنیر الذي انعمت به علی المسلمین و جعلته رحمة للعالمین اللهم فصل علی محمد کما محمد اهل لذلك منك
يا عظيم فصل عليهم وعلى المنتجبين الطيبين الطاهرين أجمعين وتغمدنا بعفوك عنا فإليك أجت الأصوات بصنوف اللغات فاجعل لنا اللهم في هذه العشية نصيبا من كل خير تقسمه بين عبادك ونور تهدي به ورحمة تنشرها وبركة تنزلها وعافية تجللها ورزق تبسطها يا أرحم يا اللهم اغلبنا في هذا الوقت منجين مفلحين مبرورين غانمين ولا تجعلنا من القانتين ولا تخلنا من رحمتك ولا تحرمنا ما نؤمل من فضلك ولا تجعلنا من رحمتك محرومين ولا لفضل ما نؤمله من عطائك قانتين ولا تردنا خائبين ولا من بابك مطرودين يا أجود وأكرم الأكرمين إليك أقبلنا موقنين ولبيتك الحرام آمين قاصدين فأعنا على مناسكنا وأكمل لنا حجنا واعف عنا وعافنا فقد مددنا إليك أيدينا فهي بذلة الاعتراف موسومة اللهم فأعطنا في هذه العشية ما سألنا واكفنا ما استكفينا فلا كافي لنا سواك ولا رب لنا غيرك نافذ فينا حكمك محيط بنا علمك عدل فينا غضاءك اغذ لنا الخير واجعلنا من أهل الخير اللهم أوجب لنا بجودك عظيم الأجر وكريم الذوق ودوام اليسر واغفر لنا ذنوبنا أجمعين ولا تهلكنا مع الهالكين ولا تصرف عنا رأفتك ورحمتك يا أرحم يا اللهم اجعلنا في هذا الوقت ممن سألك فأعطيت وشكرك فزدت وتاب إليك فقبلت وتنزل إليك من ذنوبه كلها فغفرتها له يا ذا الجلال والإكرام اللهم وفقنا وسددنا واعصمنا واقبل تضرعنا يا خير من سئل و یا ارحم من استرهم
یا من لا یخفى علیه اغماض الجفون ولا لحظ العیون ولا ما استقر فی المکنون ولا من تبت علیه مضمرات القلوب الا كل ذلك قد احصاه علمک و وسعه علمک سبحانك و تعالیت اما یقول الظالمون علوا کبیرا تسبح لك السماوات السبع والارضون و من فيهن و ان من شيء الا يسبح بحمده فلك الحمد والمجد وعلو الجد یا ذا الجلال والاکرام والفضل والانعام والایاد الجسام و انت الجواد الکریم الرؤوف الرحیم اللهم اوسع علی من رزقك الحلال وعافني في بدني وديني وآمن خوفي وآتق رغبتي من النار اللهم لا تمكر بي ولا تستدرجني ولا تخدعني وادرأ عني شر فسقة الجن والإنس يا أسماء السامعين ويا أبصر ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين صل على محمد وآل محمد السادة الميامين وأسألك اللهم حاجتي التي إن أعطيتنيها لم يضرني ما منعتني وإن منعتنيها لم ينفعني ما أعطيتني أسألك فكاك رغبتي من النار لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير.